مزينوا نهار اليوم صحة عيدكم، مزينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. السلام عليكم، معكم عمد سعيدو. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. اليوم عمد سعيدو وجدت معاكم طابله تاع العيد اللي نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. اسمحوا لي البنات ما درتش معاكم هذا العام الكاطو، عندي ظروف خاصة. شنقول لكم، بغيت نشارككم هذه الطاولة المتواضعة تاع عمد سعيدو اللي نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. البنات نروحوا للكاطو تاعنا. عندي رافايلو، هذا obligé في الطابله parce que شباب بزاف. عندنا حاجة traditionnelle اللي هي الزواقه. عندنا هذا الكاطو ثاني جديد شباب. عندنا التشارك دائما في الطابله تاع العيد. عندنا هذه بنيون من اروع ما يكون. عندنا كاطو تاع اللوزه جاني دايرتكم دايرينو مع بعض عفوا. وعندنا gâteau sec، ها ولا الصورة معبرة عن نفسها. عندنا البحلاوة هاي لا. عندنا المقروط غني عن التعريف. وعندي البحلوة الناشفة اللي دات لي أعلى نسبة مشاهدة في اليوتيوب ملي حليت القناة تاعي، راه عندي mille et quelques. وعندنا الكعك اللي دايما في الطابلة تاع العيد، حاجة traditionnelle تقليدية 100%. كما حضرت معكم القهوة والحليب عادة الجزائريين. شنقول لكم البنات، نقول لكم ربي يدوم افراحكم، ربي يخليكم والديكم ان شاء الله ويطول في اعمارهم. كيما درت هاد الطاولة. البنات عندي غادي نعطيكم اهداء، نوجه اهداء للعائلة تاعي الكريمة، نقول لهم عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير. اصدقائي في العمل نقول لكم صحة عيدكم، وكاع العائلة تاعي. وكما نداش اختي وعزيزتي الغالية اللي راهي في ديار الغربة نقولها صحة عيدك، اول مرة عيد يندار بلا بها في الدار. وكما نساش بنات عمي بمستغانم كامل، كاع العائلة وكاع الاحباب نقول لهم صحة عيدكم. كما ام وائل بديار الغربة ليون، ام رانيا ببلجيكا، ام زينب، ام كريمة، ام اميره. مزينوا نهار اليوم صحة عيدكم.